أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. Again. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم three step, then hold your words, do the complete mad. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم on one stage hold your vibration of your sound and complete the mad. Start from here. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. Now هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله must be clear وإلى الله. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. Not hurry when you stop and start again. Don't be fast. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من
يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. أفمن